لو كنت انت ملحد ومقتنع تماما بنظرية التطور فالفيديو ده ليك. ولو كنت انت شخص متعرفش ايه هي نظرية التطور اللي الناس كلها بتتكلم عليها وايه هي نظرية التطور وعاوز تاخد معلومات قيمة عنها فالفيديو ده ليك. ولو كنت انت بتؤمن بنظرية التطور بشدة فانا النهاردة للأسف هصدمك بمعلومات كتيرة ومعلومات موثقة على فشل نظرية التطور وفتح كمان الملحدين. طب انت تعرف ان صاحب نظرية التطور اللي هو داروين نفسه ما كانش انسان ملحد وكان بيؤمن ان في خالق للكون؟ النهاردة هنشوف ملحدين وهم بيعجزوا تماما عن الرد عن اثبات نظرية التطور، فخليكم معايا وتابعوني. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أهلا بيكم وحلقة جديدة بعنوان فشل نظرية التطور وفتح الملحدين. النهاردة يا جماعة في عندي معلومات كتيرة جدا ما يثبت فشل نظرية التطور تماما، ودي معلومات علمية كتيرة. مش بس كده، النهاردة هنشوف كمان ملحدين وهم ازاي عجزوا تماما عن الرد على الأسئلة بتاعة نظرية التطور. عاوز أقول لك حاجة مهمة جدا، جميع ملحدين على مستوى العالم بياخدوا نظرية التطور دي حجة ليهم على أساس إن يقولوا إن الكون ملهوش خالق، في حين إن داروين نفسه صاحب نظرية التطور ما كانش ملحد، وكمان كان بيؤمن بوجود خالق للكون، وكمان عمره ما قال إن الكون جه صدفة أو جه عن طريق مثلا الطبيعة أو كلام زي كده. ما قالش الكلام ده خالص داروين. وداروين كان بيقول إن الخلق كلها جت من أصل واحد، ده كان كلام داروين. فداروين صاحب النظرية نفسها اللي هي بتاعت التطور ما كانش ملحد، في حين ان الملاحدة على مستوى العالم استغلوا نظرية التطور دي انها تبقى استناد ان مفيش خالق للكون. وفي الحقيقة ان داروين نفسه كان بيعترف ان في خالق للكون دوت. كمان اتهموه ان هو بيمالي رجال الدين وان هو بيوافق رجال الدين عشان بس يرضيهم. دايما بتلاقي الملحدين العرب لما تيجي تتكلم معاهم عن نظرية التطور تلاقيه بيتعالى عليك وبيتكلم بطريقة التعالي كأنه هو عنده علم ما وصلش ليه حد غيره من البشر. مش بس كده، ده كمان بيجي يقول لك انت مش فاهم نظرية التطور، وامثال الناس الملحدين العرب كتير. مش بس الملحدين العرب كمان اللي هم بيدافعوا عن النظرية دي، في بعض ناس من المسلمين الجهلة بيحاربوا على النظرية دي ومقتنعين بيها اقتناع كبير جدا. طيب خلينا نبص كده على الناس دي ونرجع تاني. تقريبا كل اللي معترض على نظريه التطور يا اما فاهمها غلط وبيعترض حسب فهمه، يا اما مش فاهمها اصلا وبيفتي وداخل يثبت خطا نظريه التطور. انت بتتكلم جد؟ لا حول ولا قوة الا بالله، والله ما اعرف غير منك دلوقتي يا ابو حميد. طب حضرتك قبل ما تدخل تقنعني وتسائل النظريه افهمها الاول. مفيش حاجه اسمها الانسان اصله قرد، لان التطور ما بيقولش ان الانسان اصله قرد. معقول يخرب بيتك؟ انت بتجيب الكلام ده منين؟ انما في فصيل من القردة العليا انعزل بعضه عن البعض الاخر في لحظة ما من ملايين السنين، والفرعين دول تكيفوا بيئيا بشكل منفصل، بحيث نشأ عن واحد منهم الشمبانزي ونشأ عن الفرع الاخر كائن اصل الانسان اللي جه منه انسان اليوم. تعالى معايا. فين عليه ساعدنا؟ طب امسك نفسك شوية. بتضحك على ايه؟ مش عارف يا جدع امسك نفسك. مش قادر بجد. امسكها معايا. نظرية التطور أفهمتنا أننا سلالة حيوانات، نحن مستلون من حيوانات مش أكثر من هذا. نحن والشمبانزي والبونوبو وبعدين الغوريلا أورانغوتان، هذه القردة الأفريقية، أربعتها هي القردة الأفريقية. نحن كازنز أو أولاد عمومة. انت بتهزر يا ابني، هي زريبه يا حبيبي، هي زريبه دي، انت متخلف يا ابني. ايه دي؟ حاجة غريبة خالص. لكن الغلط انك تنتقد حاجة وانت ولا فاهمها صح ولا درستها، وداخل تنتقد في حاجة انت مش فاهمها بالكامل بس عشان متعارضة مع ايمانك. هو ده الغلط. افهم الحاجة اولا، افهمها كويس، وبعدين انتقدها بعلم وليس بجهل. ده انت وصلت يا جدع، والله الف مبروك يا مرسي، والله العظيم ثلاثة. والله ده انت المفروض ما تقعدش معانا بقى، تروح تقابل الناس اللي جايه من بره دي وتقول لهم على الكلام اللي هم مش عارفينه، والله العظيم ده. للأسف لما تيجي تتكلم معاهم بتلاقيه بيتعالى عليك وبيتهمك بالجهل وبيتهمك ان انت مش فاهم حاجة، في حين ان هو نفسه اللي مش فاهم حاجة.
وزي ما سمعنا قال الحاجة ويرجع يتناقض مع نفسه تاني في أقواله. قبل ما نروح ونسأل الملحدين عن نظرية التطور، خليني أفكركم بحاجة مهمة جدا. الملحدين على مستوى العالم ما بيقبلوش إلا حاجتين: تكلمهم بالعقل وتكلمهم بالعلم. وعشان كده احنا هنكلمهم النهاردة بالعلم وبالعقل. في نفس الوقت الملحدين على مستوى العالم ما بيؤمنوش بحاجة غيبية. ده كلام الملحدين. بس هل دوت حقيقي؟ يعني هل الملحدين ما بتؤمنش بحاجة غيبية، ما بتؤمنش بالغيبيات خالص، ولا الكلام ده هيتغير؟ تاني حاجة، الملحدين على مستوى العالم بيقولك احنا ما بنؤمنش بأي ديانات لأن ده بيتسمى إيمان أعمى، لأنكم ما شفتوش الخالق بتاعكم. فبنفس المنطق خلينا نشوف الإيمان الأعمى ده هل الملحدين بتؤمن بيه ولا لأ؟ طيب خلينا كده نروح ونسأل ملحدين هل بيؤمنوا أو بيعتقدوا بنظرية داروين ولا لأ؟ خلينا نسألهم كده ونشوف آرائهم ونرجع تاني. You believe in evolution? Of course I do, yes. Okay, do you believe in evolution? Yes, I do. Do you believe in evolution? Yes, I do. Of course. Yes, I do. I do believe in evolution. You believe in evolution? Yes. Are you a strong believer? Yes. Are you a strong believer? Yep. Yes. Yes. Absolutely. طب تعالى نتعرف عليهم أكتر. فخلينا نسألهم كده على تخصصاتهم العلمية إيه، عشان نعرف هل هم فعلا ناس على قدر علمي ولا هم ناس جهل. خلينا نسمع كده ردودهم ونرجع تاني. What's your major here at this university? Biology. Your biology major? Yeah. You believe in evolution? Yes. What's your major? Geology. Chemistry? Biochemistry. Environmental science and policy. I'm a physicist. I'm a fact. Biochemistry. طب تعالى كده نسألهم على وجهة نظرهم على نظرية داروين. هل النظرية دي بالنسبة لهم معتقد ولا النظرية دي بيؤمنوا بيها ولا إيه؟ خلينا نسمع آرائهم ونرجع تاني. Do you think it's a belief? I think it's just fact. I think more like facts. There is too much evidence to ignore. Do you think it's a belief? No, it's science. It's the way it happened. It's logical. You know, all the scientists pretty much agree with it. It's طب السؤال هنا، ليه هم بيعتقدوا بنظرية داروين؟ يعني ليه هم بيصدقوا أو معتقدين بنظرية داروين؟ خلينا نسمع أجوبتهم ونرجع تاني. I don't believe in there's a guy in the sky that lives in the sky. I believe in science. It all started to make a lot of sense. The teacher made it very easy to understand. I generally trust the scientific community. It makes more sense than any religion or anything. So you're not an atheist? No. So you're leaning that way because of evolution? Yeah. طيب دلوقتي أنا هطلب منهم دليل واحد على صحة نظرية داروين، يعني يدونا دليل واحد على صحة نظرية داروين. الملحدين ما بتقبلش إلا أي حاجة تكون علمية وكمان تكون موافقة مع العقل بتاعهم، فيعني لازم تكون حاجة عقلانية وفي نفس الوقت حاجة علمية. غير كده ما بيؤمنوش هم بحاجة غيبية ولا أي حاجة. ده كلام الملحدين، ده هم بيقولوا كلام ويعملوا حاجة تانية. خلينا نسمع أجوبتهم ونرجع تاني. When did you start to believe? When I started to think for myself. When did you start believing? When I took my first biology class. The fossils they found of all the cavemen, the Homo sapiens, dinosaurs, it shows clear evidence. Could you give me some observable evidence that evolution is true? Something I don't have to receive by faith. Yeah. Some observable evidence. I mean, take a look at what happened 65 million years ago. Hang on, I can't. That's 65 million years ago. I believe, millions of years. So that can't be observed. We can trace the evolution through the fossil record. Could you be specific? Just give me one. Between 6 and 7 million years ago. Hundreds of thousands to millions of years? So it's quite a long time. Yes. من ضمن نظرية داروين إن في تغير في النوع، يعني في من نوع يتحول لنوع تاني. يعني مثلا من طيور تتحول لحيوانات أو من حشرات تتحول لأي حاجة تانية، المهم ما تكونش نفس النوع. طب خلينا نسأل الناس الملحدين اللي هم بيؤمنوا بنظرية داروين بشدة إن يدونا مثال واحد بس على تغير من نوع لنوع. خلينا نسمع ردودهم ونرجع تاني. Darwin said there'd be a change of kinds over many years. So could you give me one example of observable evidence of a change of kinds? So for instance, the fossil record shows the common ancestors of all carnivores, that cats and dogs were once linked, once united by a common ancestor. How long ago? This, I believe, was like 60 million years ago. زي ما سمعنا آرائهم وردودهم كلهم بيقولوا من حوالي 65 مليون سنة أو من ملايين السنين، وكلها حاجات بيتكلموا عن حاجات غيبية من 65 مليون سنة. تخيل هم اللي بيقولوا لك احنا ما بنؤمنش بحاجة غيبية جميع ملحدين، ودلوقتي بيقولوا على حاجة من 65 مليون سنة. تاني حاجة قالوا عليها ايه؟ قالوا على السجلات الأحفورية. والسجلات الأحفورية أنا جايب فيها مفاجآت كتيرة وفي حاجات كتيرة جدا في الحلقة، فخلينا نكمل بس بقية الاستدلالات بتاعتهم ان هم يدونا بس دليل واحد تغير من نوع لنوع آخر. خلينا نسمع بقية ردودهم ونرجع تاني.
Give any observable evidence for Darwinian evolution where he said there'd be a change of kinds. Monkey to man, is that what you're talking about? Yeah, a change of kinds. I don't really believe there's any proof for that yet. Well, monkeys are the only ones with a fifth digit, like we have. Well, koalas have a fifth digit. Did you know that? I didn't know that. Think we're evolved from koalas? No. زي ما سامعين الإجابات كلها، قال لك واحد قال القرد وقال إن هو مش متأكد، إن مفيش أي دليل علمي مؤكد إن القرد اتحول لإنسان أو فصيلة من القرود بعينها اتحولت لبني آدمين. لحد النهارده لحد وقتنا هذا ما قدروش يثبتوا الكلام دوت على نظرية داروين. One piece of observable evidence for Darwinian evolution. Okay, I would point to, as one great example, is look at the genetics of the stickleback. What's that? So stickleback fish are a very interesting collection of species that were recently isolated after the end of the Ice Age. What did they become? They're various species of sticklebacks. They stayed as fish. طيب في سؤال، هو داروين قال إيه على تغير من نوع لنوع آخر؟ قال إيه بالظبط؟ خلينا نسمع داروين قال إيه ونرجع تاني. Science says of Darwinian evolution, it can turn dinosaurs into birds, apes into humans, and amphibious mammals into whales. طيب خلينا نرجع تاني نسألهم نفس السؤال، إن هم يدونا دليل واحد بس على تغير من نوع لنوع آخر. Give any observable evidence where there was a change of kinds? Fish. Human beings are still fish. Human beings are fish? Why, yes, of course they are. How long did that take? A couple billions of years, millions. A couple of millions? How is that observable? خلينا نسألهم تاني ونديهم فرصة تانية. خلينا نسألهم، يمكن حد يقدر يجيب لنا، يمكن حد يقدر يجاوب على السؤال دوت ويدينا مثال واحد بس، مثال واحد على تغير من نوع لنوع آخر. خلينا نسمع ردودهم ونرجع تاني. Since I would say, look at Lenski's experiments with bacteria then. So what did the bacteria become? The bacteria are still bacteria, of course. That's not Darwinian evolution. That's not a change of kinds, is it? It is a change. It is a change in the genetic makeup of the bacteria, which is They're still bacteria. So what did the bacteria become? A new kind of bacteria. So it's still bacteria. There's no change of kinds. دول جزء منهم دكاترة وعلماء، وجزء منهم ناس بيدرسوا في البيولوجي وفي العلوم وفي الكيمياء وفي الفيزياء، وسبحان الله لحد دلوقتي برضه مش قادرين يردوا، سواء الناس اللي هم عاديين أو سواء الدكاترة نفسهم. طب خلينا نديهم فرصة رابعة ونسمع ردودهم ونرجع تاني. an example from a group of birds called Darwin's finches. You take a look at the difference between the finches on the islands that all started out. I mean, that's very, very observable. But that's not Darwinian evolution. There's been no change of kinds. What did the finches become? They become genetically new and anatomically new, recognizably different species. They're still finches? Well, of course they're still finches. عشان ما يطلعش واحد ملحد وبالذات الملحدين العرب يحسسك ان هو فهم الدنيا كلها وهو مش فاهم حاجة، فيطلع يقول لك ايه انتوا اللي مش فاهمين. الكلام يا جماعة سهل جدا، الكلام سهل جدا. واحد بيسأل على تغير من نوع لنوع تاني خالص، يعني نوع مختلف من فصيل لفصيل تاني. فدي نظرية داروين. اللي بيطلعوا الملحدين العرب يقول لك انتوا مش فاهمين حاجة، وهو اكتر ناس مش فاهمين حاجة. There's no change of kind. Little birds that he had observed, that what did they become? Their beaks, their beak shapes. They're still birds. Yes, 3 finches that turn into different types of birds. They're still finches. Well, بيتبعوا النظرية دي عشان إيمان أعمى إن هم يبقوا ملحدين. طب خلينا نكمل تاني ونرجع تاني. for example, Darwin and his study on evolution of the birds on the island that he went on to there. Their beaks changed? Their beaks. They're still birds. There's no change of kinds. That's within the kind. Evolution on the beaks. So that's called adaptation. It's not Darwinian evolution. There's no change of kinds. طبعا سامعين الردود بتاعتهم كلهم مش قادرين يردوا ويجيبوا مثال واحد لتغير من نوع لنوع آخر. Kind. I'm gonna have to think about that one a little longer. You give me anything that I can see, observe, and test, which is a scientific method for Darwinian evolution, a change of kinds. شايفين قد ايه الدكاترة بتاعتهم دكاترة الإلحاد، وناس دكاترة كتيرة جدا وأساتذة ورؤساء قسم في علم الأحياء والبيولوجي وتخصصات كتيرة مختلفة، ومش عارفين يجيبوا حتى مثال واحد من تغير نوع لنوع تاني. ده أنا بتكلم في بيولوجي وبتكلم في علم أحياء وبتكلم في كيمياء وفيزياء، يعني التخصصات دي أساسا الحاجات دي كلها بيبقوا دارسين الكلام ده ومش عارفين يجيبوا تغير من نوع لنوع واحد تاني، مش عارفين يجيبوا مثال واحد لتغير من نوع لنوع آخر. Could you give me observable evidence, which is the scientific method for Darwinian evolution, a change of kinds? Okay, I gotta think about it. So you want the evidence of it? I would say I cannot, I think.
It's a hard question, actually. Faith is the great cop-out, the great excuse to evade the need to think and evaluate evidence. Richard Dawkins. باختصار بسيط، نظرية التطور بتعتمد على 4 أرقام. أول حاجة في نظرية التطور بتعتمد عليها وهي تنازع البقاء. يعني إيه تنازع البقاء؟ دي ببساطة بسيطة جدا إن الكائن الحي بيبقى في صراعين، صراع مع الطبيعة من جهة، وصراع مع الفصيل اللي هو من نوعه من جهة أخرى. والصراع ده اللي هو بيتغلب على خصومه ويوصل للبقاء. دي أول حاجة اللي هي تنازع البقاء. تاني حاجة اللي هي تباينات الأفراد. يعني إيه معناها تباينات الأفراد؟ معناها إن الأجسام الحية بتبقى ميالة للتباين ببعض، بتبقى ميالة ببعض صفاتها عن الأصل الذي نشأت فيه. لذلك لا يتم التشابه الكلي ما بين الآباء والأبناء، بين الأصول والفروع. ثالث حاجة تباينات الإرث. يعني إيه تباينات الإرث؟ بتبقى تباينات للأفراد بتحصل بالوراثة من الأصول للفروع. رابع حاجة وده أهم حاجة اللي هو الانتخاب الطبيعي، وده اللي متركزة عليه نظرية داروين. وده معناه باختصار بسيط إن بتتنقل الصفات بتاعة الأصول للفروع. ودي باختصار بسيط اللي هي بتتنقل الصفات بتاعة الأصل أو الأصول للفروع، سواء كانت مادية أو معنوية أو أصلية أو مكتسبة. من الصفات دي بتبقى القوة، الصحة، الذكاء إلى آخره. كمان التغير في النوع، يعني زي إيه؟ قالك زي الديناصورات اتغيرت لطيور، وزي إن بعد القردة اتغيرت لبشر، وكمان الثدييات البرمائية اتحولت لحيتان. دي ببساطة بسيطة جدا نظرية التطور بتاعة داروين. A scientific method is based on the collection of data through observation and experimentation. Science Daily. We've got the canine kind, the coyote, and the domestic dog, and there's the feline kind, which is the cats, the tiger and the kitten. قبل ما ادخل على ليه فشلت نظرية التطور علميا، هقول لكم على مفاجأة من العيار تقيل. في عالم ألماني اسمه أرنست هيجل. العالم البيولوجي أرنست هيجل كان من أشد وأكبر العلماء المؤيدين لنظرية التطور. العالم ده عمل أبحاث كتيرة جدا على أساس يثبت نظرية التطور إنها صحيحة. في الآخر اكتشف اكتشاف رهيب إن الملحدين قاموا بتزوير حاجات علمية في صور الأجنحة. فلما لقى إن صور الأجنحة لا تتطابق مع نظرية التطور، راح مزور علميا في الحاجات ديت وعمل رتوش في الأجنحة عشان تبقى مطابقة قدام الناس قدام الباحثين ويثبت صحة النظرية. بعد كده اكتشف أحد العلماء عملية التزوير العلمية اللي عملها أرنست هيجل ديت، وطلع للصحف الألمانية وفضح أرنست هيجل، وفي الآخر اعترف أرنست هيجل إن هو فعلا قام بعملية التزوير ديت. ومع اعترافه قال إن هو مش أول واحد يعمل عملية التزوير ديت عشان نظرية التطور. طب هل هو ده فقط؟ وده كان أكبر عالم في الوقت دوت مؤيد لنظرية التطور. من ضمن عمليات التزوير الكبيرة جدا عن موضوع نظرية التطور، في حادثة مشهورة جدا حصلت في انجلترا. الحادثة دي عن حاجة اسمها بيلت داون مان، أو إنسان البيلت داون. إيه هو إنسان البيلت داون؟ باختصار بسيط، الملحدين عملت إيه؟ الملحدين جابت جمجمة إنسان وجابوا معاها فك قرد وكمان أسنان بتاع بني آدم، فشالوا الفك بتاع الإنسان وبدلوه وحطوا مكانه فك قرد، وبعد كده رجعوا حطوا الأسنان بتاعت الإنسان دوت مع فك القرد، وبعد كده قالك إن دي جمجمة إنسان مع قرد، فقالوا إن دي يرجع تاريخ الجمجمة من 500,000 سنة. جه بعد كده عالم مشهور اسمه كينيث أوكلي من جامعة إكسفورد، وقعدت الجمجمة دي محل أبحاث لمدة 40 سنة، والملحدين طلعوا في الوقت دوت كتب كتيرة بتحكي قصة الجمجمة اللي هم عملوها المزورة. بعدها ب40 سنة جه العالم كينيث أوكلي من جامعة إكسفورد عمل إشاعة إكس على الجمجمة دي، وتبين التزوير الكبير جدا اللي حصل في الجمجمة، وقال إن اللي عمل التزوير العلمي دوت كان بارع جدا في التزوير إن هو يعمل كل ده، وفي الآخر طلع فضح تدليس الملحدين اللي عملت كده على الملأ. دلوقتي ندخل ليه نظرية التطور فشلت. طيب أول حاجة، ليه فشلت نظرية التطور؟ نظرية التطور فشلت لأسباب كتير. فشلت في تفسير سر الأحلام. الأحلام اللي الواحد بيحلمها إزاي وإيه سبب الأحلام، معرفوش يفسروا الكلام ده. تاني حاجة، لم تقدم نظرية التطور أي تفسير على عدم تطور الحشرات. يعني الحشرات ما تطورتش، مثلا بقت مثلا طيور أو ما بقتش أي حاجة تانية.
فعجزت النظرية عن شرح ده. عجزت نظرية التطور على تفسير أصل الطيران بكل أشكاله، فالنظرية لا تقدم أي تفسير علمي على كيفية الطيران زي الخفافيش أو الطيور أو غيره. فشلت نظرية التطور عن تفسير الخلية الأولى اللي هي خلية من خلية ميتة إلى خلية حية، أو بمعنى أصح فشلت في تقديم سر نشأة الخلية الأولى. فشلت نظرية التطور في تقديم سر اللغة. اللغة دي جت منين؟ عجزت نظرية التطور عن أصل القوارض في العالم كله، في حين إن أعداد القوارض على مستوى العالم أعداد هائلة جدا، أكتر من أعداد الثدييات الموجودة في العالم، ومع ذلك لم تتطور. وكمان فشلت نظرية التطور في سر نشأة الطبيعة. أتمنى في نهاية الحلقة أن الحلقة تكون عجبتكم، وأشوفكم في حلقة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.